شي حاجه، قولي لي راه انا اختك وغنسترك. واش عمرك ضربتي الوالده؟ واش عمرك عايرتيها ولا نهصرتيها؟ قالت لي شوف اختي، انا غنجيك من الاخر وغنعاود لك كلشي. انت راكي عارفه زواجتي الاولى، السيد اللي كنت مزوجه به في الاول ما كنتش كنبغيه، واخا هكاك طلقني ومشى، ولكن الثاني اللي تزوجت به دابا كنبغيه وكنموت ونتسطى عليه، ولات عندي فوبيا، خايفة لا يمشي ويخليني، بالخصوص ملي وليت كنشوفو كيشد التليفون بزاف وما كيجي حتى نصاصه ديال الليل. عاودت لصاحبتي وقلت لها شنو واقع مع راجلي، وهي نصحاتني قالت لي ديري ليه بحال اللي دارت فلانه لراجلها، مشات عند واحد الشوافه ودارت لها داك الشيء، الراجل ولا مربوط بها حياته كامله. انا شفت حتى عييت انا وخفت على راسي ومشيت لعندها، صايبت لي داك الشيء وقالت لي باقا المرحلة الاخيرة ديالك انت، شوفي لك شي واحد يكون يلاه ميت وداتو باقا خضرة، دفني معاه هاد الشيء باش الراجل يبقى مربوط معاك حياته كاملة وما يشوف لا ها لا ها، تبقاي انت هي مولات الراي ومولات الشوار. شديت من عندها داك الشيء وجبته وانا مصدومة وما عارفاش فين غادي.